جياع يقتحمون قصور الحكام ويسطون على بيوت كبار الوزراء والمسؤولين والمتنفذين، بل وحتى يضرمون النار فيها بعد أن ينهبوا كل ما فيها. بعض المشاهدات من سريلانكا المنهارة ماليا واقتصاديا وسياسيا قد تبعث برسائل وعبر لدول أخرى، بينها بلدان عربية ربما قد يصل الانهيار الاقتصادي ببعضها لأن يقتحم جياع العرب قصور زعمائهم والبيوت الفارهة لكبار المسؤولين احتجاجا على الجوع والفساد، خاصة وأن تقارير إعلامية عربية وغربية رأت قابلية كبيرة لتكرار سيناريو الثورة السريلانكية في دول عربية تمر بظروف اقتصادية مشابهة، في وقت يقف العالم على شفا ركود اقتصادي كبير جراء الحرب الروسية الأوكرانية وأزمات الطاقة والغذاء المتأتية عنها. فيما يذهب محللون إلى أن حكم الأخوين راجاباكسا في سريلانكا يقدم نموذجا تقليديا للنخب الحاكمة في بعض البلدان العربية، ما يعني أن بعض العواصم العربية قد تكون حقا أمام أخطار اندلاع ثورات جياع مشابهة في الأشهر القليلة المقبلة، إثر تشابه أسباب الاحتجاجات الشعبية الهادرة التي اجتاحت العاصمة السريلانكية مع الظروف المعيشية المتردية التي تعيشها بعض الشعوب العربية، خاصة مع بدء دول عربية بمواجهة أزمة غذاء تتفاقم بسرعة جراء ارتفاع أسعار الحبوب لأكثر من 50% في الأسواق العالمية وانخفاض حجم صادرات الحبوب نظرا للحرب الأوكرانية، إضافة لصعود أسعار الطاقة والنفط وارتفاع معدلات التضخم. فما هي الدول العربية المهددة أكثر من غيرها بانهيار اقتصادي ربما يكون وفق السيناريو السريلانكي تماما أو مشابها له ببعض التفاصيل فقط؟ عواصم شد الحزام. من وجهة نظر اقتصادية بحتة، فإن الدول التي تدخل بدائرة خطر الإفلاس هي البلدان التي تعتمد على التمويل الأجنبي لدعم النمو الاقتصادي جراء استمرار مخاطر توقف الإقراض لسبب أو لآخر، أو في حال رفع الجهات الدائنة لأسعار الفائدة، وجراء اتجاه دول عربية إلى الاعتماد بشكل كبير على الاقتراض، فإن قضية عجز الحساب الجاري باتت تشكل أرقا سياسيا واقتصاديا لهذه الدول، خاصة حال ظهور مخاوف من توقف تدفق رؤوس الأموال لتمويل العجز، ما يؤدي بالضرورة لتدهور قيمة العملة المحلية والتخبط المفاجئ بالاقتصاد. وعادة يشهد الحساب الجاري عجزاً حين يتجاوز استهلاك الدولة إنتاجها، أي أنها تنفق أكثر مما تكسبه لأسباب عدة على رأسها معدلات الادخار المنخفضة، أو لأن الدولة تميل إلى الاستدانة. وبحسب بيانات موقع تريدينج إيكونومكس، تتضمن قائمة الدول العربية التي لديها عجز في الحساب الجاري، وبالتالي فهي مؤهلة أكثر من غيرها لأزمات اقتصادية قد يعقبها انهيار، وعلى رأسها لبنان التي وصل عجز حسابها الجاري إلى ناقص 22.20%، بينما وصل عجز الحساب الجاري للسودان إلى ناقص 10%، ثم الأردن بناقص 8%، تليها الجزائر بناقص 7.80%، كما سجلت موريتانيا عجزاً بحسابها الجاري بواقع ناقص 7.60%، وبعدها تونس بنسبة ناقص 6.30%، تعقبها مصر بناقص 4.60%، وتليها المغرب بنسبة ناقص 2.30%، والبحرين بواقع ناقص 2.10%. وبعيداً عن الإحصاءات الرسمية العالمية، فإن دولاً عربية مثل سوريا واليمن تبقى بين الأكثر احتمالاً لانهيار اقتصادي مفاجئ، حيث يعاني اليمن من حرب مستمرة منذ 7 أعوام وسيطرة ميليشيات الحوثي على مساحات من البلاد، ما يؤدي لافتقار للسيولة لتغطية واردات البلاد من السلع، خاصة بعد أن نهب الحوثيون الاحتياطات النقدية للبنك المركزي عندما سيطروا في عام 2015 على العاصمة صنعاء.
ورغم أن سوريا لا تعاني من مديونية خارجية بعد أن أعلنت عام 2019 سداد كامل الدين الخارجي البالغ 23 مليار دولار معظمها لروسيا وإيران والعراق، إلا أن سوريا مؤهلة لانهيار وثورة جوع أكثر من غيرها جراء الافتقار للسيولة اللازمة لتغطية وارداتها من الخارج، خصوصاً بعد تراجع دعم روسيا المشغولة في الحرب مع أوكرانيا، ما أدخل اقتصاد البلاد في مرحلة جديدة من الانهيار. إفلاس الدول. بالعودة إلى مظاهرات سريلانكا الغاضبة واجتياح الجياع للقصور، فإنها اندلعت بعد فترة وجيزة فقط من إعلان الدولة لإفلاسها بالكامل. ورغم أن دولا أخرى أعلنت إفلاسها قبل سريلانكا مثل لبنان والبرازيل، إلا أن الوضع السريلانكي كان الأكثر تدهوراً. وعادة يحدث إفلاس الدول عندما تكون الدولة عاجزة عن سداد ديونها السيادية وغير قادرة على الوفاء بالتزاماتها المالية الأخرى، مثل دفع الرواتب والأجور ودفع ثمن ما تستورده من البضائع والسلع. وبحسب خبراء الاقتصاد لا يمكن مقارنة إفلاس الدول بإفلاس الشركات والأفراد، حيث لا يمكن للمحكمة الدولية أن تقرر تسييل أصول الدولة وممتلكاتها للسداد للدائنين، بعكس ما تفعله المحاكم مع الشركات والأفراد. وفي سياقات أخرى يمكن النظر إلى إعلان الدول إفلاسها كفرصة جيدة للإفلات من قبضة الدائنين ومحاولة جريئة لإنقاذ الاقتصاد، لكن مثل هذه الخطوة لا تخلو من تداعيات وخيمة، مثل نقل المستثمرين مدخراتهم من البنوك المحلية إلى الخارج، وبالتالي انهيار القطاع المصرفي وتوقف الأنشطة التجارية والصناعية وتضخم الأسعار وتآكل القوة الشرائية، مع تخفيض وكالات التصنيف الانتمائي الدولية تصنيف الدولة المفلسة الانتمائي، أو على الأقل إصدار تحذيرات بشأن الاستثمار فيها. وبنظرة إلى التاريخ يمكن القول إن 50% من دول أوروبا ونحو 40% من دول إفريقيا و30% من دول آسيا أعلنت إفلاسها مرة وأكثر خلال القرنين الماضيين، بينها اقتصادات عالمية كبرى مثل أمريكا وألمانيا واليابان وبريطانيا والصين. ما يعني أن نهاية إفلاس أي دولة لا يعني بضرورة تكرار السيناريو السريلانكي، إلا أن الأمر يبقى في إطار الممكن والمتوقع طالما تشابهت الظروف.